سلام البنات، ان شاء الله تكونوا بخير والصحة تاعكم تكون لاباس. اليوم la vidéo هذه على الطامسو ولا على التشينا ولا كيما حبيتو تسموها. كي تلقاوها هكذا، يعني كي تشريها، يعني كي يقول لك مليحة وكلش، كي تذوقيها من عنده هايلة، وكي تجيبيها للدار ما تقدريش تاكليها صراحة، ما عندهاش الماء. هادي انا واش ندير بها؟ معجون ولا نرميها؟ ولا en plus de ça 3 كيلو ياي ماما. كاع كيف كيف، ولا وحده تشبه لاختها كيف كيف، يعني هكذا تبيعوا الناس. لا. تشريها ب5000 وتبيعها ب25,000. C'est grave. جزائر جديدة، كل يوم نشوفوا حاجة.